دونك باش نشوفوا مع بعضنا منين يجيو هالهالات السوداء، شنو هو المشاكل نتاعهم، شنو هو التريتمون اللي نجموا ناخذوه ونتبعوه. هذوما النصائح اللي باش نعطيوه لكم احنا اغذياء. دونك الفورماسيون هذه باش تكون انيمي كيما عودناكم مع هنا هلال واسماء شرف الدين. دونك باش نبدا توا انا بلا بروميير بارتي تاع البريزونطاسيون، وبعد تعوضني هنا هلال باش نكملوا نخدموا الفورماسيون تاعنا. دونك n'hésitez pas bien sûr باش تسالوا، باش تعطيونا معناتها سؤالاتكم. ماذا بينا الاسئله تكون معناتها تهم الموضوع هذايا باش نعطيكم اكثر معلومات ونجدوكم اكثر ونعاونوكم اكثر. باهي، دونك كيما قلنا الموضوع نتاعنا باش يهم برينسيبالمون المشكل الهالات السوداء اللي تاش بغون، المشاكل اللي تخص برينسيبالمون لو تان معناتها ليكلا نتاع البشره نتاعنا، والليبربيغمنتاسيون اللي هما البلايص والبقايع اللي بداو غامقين في البشره نتاعنا. دونك باش نفهموا مع بعضنا، باش نشوفوا اليوم مع بعضنا، باش نشوفوا اش معناتها لو تان تاعنا، معناها التان اللي يبدا مدخن، يبدا فما برشا عباد عندهم مشاكل نتاع التان نتاعهم، يبدا يقول لك ما فيش اكله، يبدا مدخن، قد ما نحط مثلا مكياج ولا قد ما نحط كريم باقي البشره نتاعي ناقصه لمعان، ناقصه اكلا. دونك هذايا باش نعرفوا مناش يجي هالمشكل هذايا، وشنو ما لو تريتمون ولا شنو ما لي كونساي اللي نجموا نعطيوهم لكم باش يبدا عندنا اكثر اكلا في البشره نتاعنا. وباش نشوفوا زاد كيف كيف مع بعضنا ليبر بيغمنتاسيون واللي كوز نتاعها، معناتها هل هالات السوداء منين يجيو وشنو ما منين يجيو، معناتها شنو معناها دابور، اش معناتها عندنا دي تاش برون، اش معناها هالات سوداء، منين يجيو وشنو ما لي كوز نتاعهم. ومن بعد باش نشوفوا اغذيه شنو ما باش تنصحنا اغذيه، شنو هو البروتوكول والريتوال دو سوان اللي نجموا احنا نستعملوه باش لي تاش يفتحوا، باش يولي عندي اكثر لمعان في البشره نتاعي، وباش تكون عندي بشويه بشويه لي تاش هذوكا ينقصوا بشويه بشويه. وبعد باش نشوفوا لا كوندويت ا تونير دو لا كونسيير اغذيه، شنو هو الحاجات اللي تنجم تنصحهم لا كونسيير اغذيه باش يكون لو تريتمون افيكاس. اول حاجه اش معناتها تان تيرن، وش معناها البشره ناقصه لمعان. التان تيرن هو اول حاجه البشره ما تلقش، معناها سون اكلا، قد ما تحط دي كريم، قد ما تحط دي سوان، قد ما اللي هو باقي ناقصه باهته البشره، مدخن لو تان. داكور، هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه يبدا لو تان نتاعنا، لو تان يبدا ماهوش يونيفورم، معناتها بلايص فاتحه، بلايص غامقه، بلايص مدخنه، بلايص نو. دونك هذا زاد كيف يمثل انه عندي ان تان تيرن. فما حاجه اخرى لي زامبورتي كوتاني، وقت اللي فما تراكم الاوساخ ولا تراكم مثلا المكياج ولا لي تاش نتاع لي تراس نتاع ليكرون توتال ولا البودر ولا اي حاجه تتحط على الوجه وما تتنحاش وما تتنظفش. دونك ناكدوا ونركزوا على تنظيف البشره، راهي حاجه مهمه جدا باش لابو ال ريبرون ليكلا نتاعها. دونك عندنا تنظيف البشره، وعندنا زيد نحكيو عليه لابليكاسيون نتاع لو ماسك اكسفوليون. دونك تنظيف البشره هذاك كل يوم ما فيش حتى كلام، وزيد اكل لو ريتوال اللي هو لابليكاسيون دو ماسك اكسفوليون مره في الجمعه، باش نعاونوا اكل لي سيلول مورت مثلا اللي كي ساكومول على سيرفاس دو لا بو، نحاولوا نحيوهم بشويه بشويه باش البشره الغبرون لي كلام تاعها. في لو تان تيرن اون جينيرال فما ابسونس
والا بريسونس دو تاش برون، يا اما ما فماش بالكل لي تاش، والا يكونوا فما شويه معناتها بلايص غامقين طريف دي تاش برون موجوده على الجبين على الوجه في في كامل في والا في كامل الوجه. منين يجي؟ علاش يكون عندنا ان تان تيرم؟ اول حاجه الدخان، برشا عباد تتكيف ياسر، التباجيزم ولا لو فات اللي الناس تتكيف ياسر ينجموا يعطيو مشاكل نتاع مونك ديكلا في البشره نتاعنا. حاجه اخرى البوليسيون احنا ديجا نعيشوا في معناتها المناخ ملوث طريف، دونك فما البوليسيون هذيك زاد كيف وقت اللي ما نظفش البشره نتاعي وما نتلهيش بها ما نعملش مره في الجمعه ماسك اكسفوليون، ما نظفهاش كل يوم باللو ميسيلير نتاعي، اي بان التان باش يدخن يولي عندي مونك ديكلا في البشره نتاعي. لو ستريس هذاك الفاكتور نمرو واحد نجم نقولوا اللي باش يخلي لابو ماركي اي لو تان تيرم. معناتها كونت اوني ترو فاتيغي كي نبداو تعبين برشا كي نخدموا الو، تسمع فيا محمد؟ apparemment قصت la connexion. هنا oui معك. تسمع في هنا اغزر قاعده باش تقص عليا برشا مرات، دونك يذولي je تاخذ reprends عليا. je prends اي d'accord تاخذ عليا اي خاطر d'accord سينو سا با كوبي با مال دو فوا. d'accord. خليني نتبعك. شوف هنا انا باش نكمل. كان قصة تخوض عليا je هنايا. prends d'accord. دونك قلنا البشره دونك كي تنقص ماء بيان سور حكينا فيه. الموفيز اليمونتاسيون اذا كان عندنا مشاكل في التغذيه ما تكونش الاليمونتاسيون تاعنا اكيليبري بيان سور باش تاثر زاده على التان. الشمس، تعرضنا لاشعه الشمس من غير حمايه كيف ينجم ياثر على الكلا نتاع البشره نتاعنا. والشانجمون كليماتيك من البارد للسخون ومن السخون للبارد زاده كيف البشره تتاثر وتولي المونك ديكلا. دونك هذوما لي كوز اللي باش يعطيو لو تان مدخن ولا لو تان تيرن. نتعدى للليبير بيغمونتاسيون. اش معناتها؟ لي تاش برون اللي احنا نسميهم الهالات السوداء ولا لي تاش برون اللي نلقاوهم على البشره نتاعنا. شنو معناتها؟ معناتها اللي عندي بلاصه فاتحه لون البشره نتاعي وبلاصه تبدا اغمق شوي.
اللي مثلا تنجم تكون في الجبين، تنجم تكون على الخدين، تنجم تكون هوني سور لا ليفر سوبيريور، في اي بقعه في البشره، واللي سورتو متعرضه لاشعه الشمس من غير حمايه. تنجم تكون مشكل زاده من شنو هذا الكل مناش خاطر عندنا اون برودكسيون، معناتها برودكسيون اكسيسيف نتاع ميلانين. الميلانين كما تعرفوا هو البيغمون اللي يعطي اللون للبشره نتاعنا، والميلانوسيت اللي هي خليه هذه اللي تعطي هاللون، هذا البيغمون هذا الميلانين، هي خليه اللي توزع اللون بصفه متوازيه على في كامل الخلايا نتاع البشره. وقت اللي تصير مشكل مثلا تعرض البشره لاشعه الشمس ريون دو سولي من غير حمايه، والا ينجم يكون مثلا لا بريز دو سيغتان ميديكامون، تاخذ شويه دويات ينجموا يفرعسوا الفونكسيونمون نتاع الخليه هذيا، يولي تصير اون سور برودكسيون، تولي تعطي اكثر من اللي مساسه الكميه اللي مساسه تعطيها، تولي تعطي اكثر وبصفه غير متوازيه، توزع اللون هذاك على كامل الخلايا، وتصير فما اون كونسنتراسيون دو كولور، مثلا كونسنتراسيون تاع اللون في بعض الخلايا اكثر من الخلايا اخرين، والخلايا هذوك باش يطلعوا لسطح البشره وباش يعطيوني البقعه الغامقه كما قاعدين تشوفوا فيها على التصويره هذه. دونك هذا اش معناتها وكيفاش يصير، فسرناه معناها بصفه معناتها سهله، حاولنا نسهلوا العمليه هذيا باش نفهموا اش معناتها هالات سوداء على سطح البشره وكيفاش يجيونا. الهالات هذوما يكونوا لوكاليزي في بقعه معينه، ما نجموش يكونوا في كامل، خاطر فسرنا كيفاش يصير البروسيسوس نتاع الهيبربيغمونطاسيون. ونجموا نلقاو برشا انواع نتاع هالات، ونجموا نلقاو برشا بليزيور كوز زاد كيف كيف. هاو باش نشوفوا شنو هما لي كوز نتاع الهيبربيغمونطاسيون، وشنو هما الانواع نتاع الانواع نتاع الهيبربيغمونطاسيون، انواع ليتاج، انواع الهالات اللي نجموا نشوفوهم. اول حاجه فما لو لونتيغو سولير. اللونتيغو سولير هما لي تاش اللي يجيو من الشمس، اما الفورمه نتاعهم ما تفوتش كبر العدسه. العدسه هي العدس اللي نطيبوه، دونك تعرفوه مدور، كبره مدور وصغير. دونك لو لونتيغو سولير هو يجينا سي اون تاش تجي من الشمس وكبرها ما يفوتش كبر العدسه كما كنت نقول لكم. دونك هذايا احنا كي نحميو رواحنا من اشعه الشمس ونعملوا ليكران تاعنا، اون ايفيت هالاباريسيون نتاع لو لونتيغو سولير، وينجم يجي على الوجه، ينجم يجي على الصدر لهنا، وينجم يجي زاد كيف كيف على ظهر اليدين. دونك على البلايص اللي كي سون اكسبوزي لاشعه الشمس ينجموا عندهم لو لونتيغو سولير. ومن بعد عندنا نوع اخر اسمه لونتيغو سينيل. اللونتيغو سينيل كيف كيف هما دي تاش مدورين، الكبر نتاعهم ما يفوتش العدسه، ويكون لوكاليزي زاده يا في الوجه على سطح اليدين على الديكولتي. لوريجين نتاع لونتيغو سينيل هذايا سي العمر، كي نكبروا وناخذوا نكبروا معناها في العمر، برشا نشوفوا عند اجدادنا، نشوفوا عند امهاتنا خذاو شويه في السن، وهذا الكل سي سويت او بيرتورباسيون بيان سور هرمونال، البشره تخرج لي تاش هذوك، سي اون رياكسيون دو لا بو دو ديفونس. باهي من بعد باش نلقاو نوع اخر من لي تاش، هو الكلف، الماسك دو غروسيس، اللي يجي اون جينيرال للمراه الحامل. وذاك علاش احنا مده الحمل ماذا بينا لا فام انسانت تحمي نفسها بالليكرون توتال، ملي تسمع بروحها حامل ماذا بينا تبدا ليتيليز
l'écran solaire باش évite أشعة الشمس باش تحمي البشرة نتاعها على خاطر حتى كان elle s'expose pas البشرة باش تخرج لي تاش هذوما وهذايا il est dû aux perturbations hormonales اللي تعرض لهم المرأة الحامل في مدة الحمل بتاعها ودونك البشرة elle va réagir par par faire apparaître justement ce genre de tâches اللي هو اسمه الماسك دو غروسيس والا اسمه لو كلواسما والا لو ميلاسما. ومن بعد باش نلقاو نوع اخر من لي تاش اللي هما لي تاش بوست انفلاماتوار للعباد اللي عندهم حب شباب والحب شباب بعد لا يبرى فما برشا عباد تمس ياسر الحب شباب وذاك علاش احنا وقت اللي عندنا وليداتنا صغار ولا حتى عباد كبار وعندهم المشكل نتاع الحب شباب هذايا ماذا بينا ما نمسوش على خاطر دوب ما نمسوه البقعه تخلي سيكاتريس من بعديك تخلي بلاصه والبلاصه بقعته ديجا في الشمس مع اشعه الشمس تكحل دونك البلاصه تكحل وهذوك سكون ابل ليبربيغمونتاسيون بوست انفلاماتوار داكور دونك هذايا زاد كيف كيبدا عندنا حب شباب ماذا بينا ما نمسوش ماذا بينا نلقفوه ماذا بينا ليكرون توتال. وفما زاد نوع اخر من لي تاش اللي هما لي تاش دو روسور اللي هو المش هو اون جينيرال سي هيريديتير معناتها ما نجمش انا نجي عبد منمش نقول له باش نعطيك ان برودوي انتي تاش ينحي لك هو في الليجان معناها المش ينجم يكون مش موجود على وجهه على بدنه بارتو معناتها منمش معناتها هذوما سي دي تاش اللي احنا سي ان فاكتور هيريديتير ما نجموش نعملوا لهم حتى حاجه جوست نحميو البشره ديك خاطر تبدا بلو سنسيبل كون بو معناها كون كارناسيون مات. أو باش نفهموا مناش يجيو لي تاش برود هالهالات السوداء شنو هو الكوز نتاعها. اول حاجه ليريديتي كنا قبيلي كان نحكيو على المش لي تاش دو روسور سي هيريديتير. فما حاجه اخرى الشمس ديما الشمس هو الفاكتور نيميرو 1 باش يساهم في لاباريسيون نتاع لي تاش. التلوث لا بولوسيون كيف لي فارياسيون هرمونال قلنا المرأة الحامل متعرضة أنها تبدا عندها دي تاش برون يا اما الماسك دو غروسيس يا اما معناتها بو امبورت. وعندنا زاد كيف العباد اللي عندهم مشاكل نتاع حب شباب لي بوتون وكل هذوك زاد كيف متعرضين سورتو العباد اللي تمس برشا واللي تتعرض أشعة الشمس من غير حماية هذوما الناس عندهم معناها اون فورت شانس باش يكونوا دي تاش غامقين شويه. شنو أغذية تنجم تعطينا نصائح باش نفتحوا باش نقصوا وباش نعطيو بوكو ديكلا للبشرة تاعنا؟ أول حاجة لو ديماكياج. احنا كي نقولوا ديماكياج رانا زلنا ننظفوا البشرة نتاعنا باللو ميسيلير نحيو المكياج نحيو لي زامبورتي اللي موجودين اللي متراكمين حتى كان مانيش ماكيي معناتها برشا نسيت تقول لك انا ما نمكياش لازم نعمل وجهي باللو ميسيلير اي نعم لازمك تمسح وجهك حتى كان ماك عامله حتى شيء خاطر قلنا نخرجوا نتنفسوا نعرقوا البشره تتنفس فما بوليسيون برا فما دخان فما عرق فما غبره دونك هذيك البشره لازمنا ننظفوها باش ما يتراكموش الاوساخ على سطح البشره وباش ما يعطينيش ان تان تيرم اللي كنا نحكيو عليه من الاول بالكل. بعد لو نيتواياج نيتوايي لا بو زاد كيف معناتها مرحله مهمه جدا معناتها نغسل وجهي لازمني نغسل وجهي بان جيل نيتوايون ان سافون باش نفرشك البشره نتاعي. وزاد كيف فما حاجه تري امبورطونت اللي هو نيتوايي en profondeur وهوني نحكيو على لو ماسك اكسفوليون. الماسك اكسفوليون انا نقول اللي هو il fait partie de la routine de soins pour la routine de soins éclaircissante anti-tache. مرة في الجمعة نحي لي سيلول مورت نظف وجهي جادوسي لابو نتاعي باش من بعد كي نحط لي سوان لابو اي ريسبتيف. سواني بيان سور سواني كان عندي مشاكل نتاع دي تاش لازمني بيان سور ناخذ tout le rituel anti-tache, c'est notre soin anti-tache. On va illuminer la peau, نعمل البيبي كريم تاعي نعمل des soins de jour pour hydrater donner de l'éclat. Se protéger c'est important l'écran total donc هذيا
ما نجموش نستغنيو عليه سورتو للناس اللي عندهم مشاكل تاع هالات سوداء والا مونكو ديكلا. فوالا دونك هذا هو لو ريتوال ارفيا اللي باش نقدمه لكم، ونعدي توا لا بارول لهنا باش تحكي لكم على لي ديفيرون برودوي دو سوين ارفيا بروبوز pour bien sûr éclaircir et donner et traiter les tâches. Merci beaucoup, Yatikom Asaha, pour votre participation. Je cède la parole à Hannah. Merci Asma. Bonsoir. مرحبا بكم الناس الكل. Donc je suis ravie de cette nouvelle formation thématique, de ce nouveau rendez-vous. Je vais partager avec vous mon écran. Donc, on va parler des produits de Arvea اللي وفرتهم لكم pour le rituel. Donc, قلنا أول حاجة on doit donc se démaquiller. يلزمنا باش نحيو المكياج قبل ما نغسل وجوهنا باش نتجنبوا ان طان كي تاغن معناتها مدخن سون éclat. هذيك علاش ارفيا وفرت لنا اونو ميسلير تري اكسبسيونيل اللي فيها لو فلورال دو فلور دورانجي مزهر كما تعرفوا مزهر ابيزون مهدئه وعندها ان ايفي انتي اوكسيدون مضاد للتأكسد وتخلي ريحه بنينه. ليفي المضاد للتأكسد ينقص indirectement la mélanogenèse خاطر l'oxydation elle influe sur la mélanogenèse وتزيد معناتها تزيد تتخمق لو طان. كما تعرفوا avec l'âge نغمق حتى كي باش نستعملوا ان ايكران سولير على خاطر فما حاجه اسمها التأكسد اللي هي رياكسيون تشجع وتزيد في صناعة الميلانين. دونك أي برودوي مش يكون فيه ديزاكتيف مضادين للتأكسد راهو باش ينقص بطريقة غير مباشرة لا ميلانوجينيز. كيف لانفلاماسيون الالتهاب. احنا ديجا كيف نتجرحوا البلاصة من الأول تحمار وبعد ما تحمار تغمق باسكو لانفلاماسيون كيف elle active la mélanogenèse. اللو ميسلير نتاعنا دونك باش نرجعوا للو ميسلير اللي فيها لو فلورال دو فلور دورانجي اللي هي ابيزونت معناتها انتي انفلاماتوار مهدئه للالتهاب وعندها ان ايفي ضد التاكسد دونك عندها ان ايفي انديريكت سور لا ميلانوجينيز. حاجه اخرى مكون اخر من المكونات اللي تري انتريسون موجود في الاو ميسلير نتاعنا هو الاكستري دو كونكومبر مستخلص الخيار اللي هو إلي إدغاطون مرطب والإدغاطاسيون تساعد على تفتيح اللون يعدل زادا لو سيبوم عنده ان ايفي انتي تاش ان ايفي éclaircissant. Un autre composant très intéressant, l'extrait de feuilles de ginkgo biloba, مستخلص أوراق ginkgo biloba اللي هي نبتة آسيوية اللي عندها un effet anti-âge ومضاد للتأكسد وضد الالتهاب وستيمول لا ميكرو سيركولاسيون كوتاني دونك عندها ان ايفي انتي سيرن لكنه بون سي ان ايفي انتي سيرن ينجم يعاون هكاهو باش ينقص لي سيرن. دونك كيما نلاحظوا عندها ان ايفي انتي انفلاماتوار زيد انتي اوكسيدون اللي باش ينقصوا انديريكتومون صناعه الميلانين. Notre eau micellaire contient aussi la provitamine B5 اللي هي apaisante يعني مضادة للالتهابات دونك مهدئة دونك تنقص زاده انديريكتومون صناعة الميلانين. هذاك علاش لو ميسلير نتاعنا تعطي ان اكلا ونستعملوها على الاقل مرة في النهار افون لو نيتواياج قبل ما نغسل وجوهنا لازمنا نحيو لو ماكياج. لا دوزيام ايتاب هي لو نيتواياج. نجمو نستعملو فيها que ce soit le gel nettoyant إذا كان البو est grasse ou bien mixte وإلا un savon. La troisième étape c'est le soin اللي باش نستعملوا فيها la crème notre fameuse crème anti-tache qui est très très riche par des actifs anti-tache باش نشوفوهم توا. دونك تحتوي على 6 actifs anti-tache اللي باش يتعاونوا الكل باش مش يقاوموا لي تاش. الاستعمال نتاع الكريم انتي تاش نتاعنا يكون جينيرالمون كان سور لي تاش مي سي اون
pas de tâches, لكن ما عندناش des tâches لكن نحبوا un effet éclaircissant général, نحبوا juste باش نفتحوا le teint, باش نعطيو un éclat, باش نفتحوا avec un ton يعني الكولور نتاعنا وقتها نجموا نستعملوها surtout le visage لمدة 3 أشهر أكاهو خاطر c'est une cure de 3 mois اللي نجموا نعملوها حتى 2 fois par an يعني نجموا نعملوا 2 cures في العام في البريود هذيا نتاع آخر الصيف اللي فيها بوكو دو تاش وفي بريود اخرى مثلا في الربيع ولا قبل الربيع بشويه زيدا نجموا نستعملوها بور دوني ان طان كي جولي واذا كان عندنا دي تاش نستعملوها كان سور لي تاش. Donc, المميزات نتاع notre crème anti-tache, c'est qu'elle contient كما قلت لكم 6 actifs anti-tache, 6 مواد فعالة اللي تنقص بالليتاش اللي هما le magnésium ascorbyl phosphate اللي هو un dérivé de la vitamine C, un dérivé stable كما تعرفوا الفيتامين سي حتى في الماكله نتاعنا كي ناكلوها راهي تفتح لا كولور دو لا بو مي لهنا سي ان ديريفي ستابل عملنا ان ديريفي ستابل اللي مش يشد باش يقعد كيما هو في وسط الكريم باش ليفي نتاعو يكون افيكاس. La vitamine C, ce dérivé de la vitamine C, il est antioxydant مضاد للتأكسد, c'est un fort antioxydant avec la vitamine E وينقص من صناعة la mélanogenèse. Donc عنده deux effets. Un effet direct sur la mélanogenèse et un effet indirect lié au antioxydant. Le deuxième actif anti-tache, le plus principal, c'est le kojic dipalmitate. Il y a une forme plus stable de l'acide kojic. L'acide kojic, il fait donc les taches. Mais nous ما حطيناش l'acide kojic, حطينا une forme qui est encore plus stable. تقعد كيما هي في وسط le mélange, ما تتغيرش avec la chaleur, donc elle est plus efficace encore que l'acide kojic. Ce kojic dipalmitate, il est éclaircissant, il diminue la synthèse de la mélanine, il نقص من صناعة la mélanine. عندنا زادا l'extrait éclaircissant des racines de réglisse المستخلص اللي يفتح نتاع جذور نبتة الريغليس يظهر لي عرق السوس باللغة العربية. علاش قلنا extrait éclaircissant parce que الجذور هذيا فيها deux extraits فيها مستخلص يغمق bronzant وفيها un extrait éclaircissant. donc هنا خذينا المستخلص اللي يفتح donc حاجة naturelle جاية من بلانت. notre crème anti-tache زاد فيها زيت قلوب العنب الأحمر الفيني روج اللي فيه des actifs éclaircissants. فيها زاده زيت قلوب الهندي اللي عنده ان effet éclaircissant وفيها لا نياسيناميد اللي هي لا فيتامين بي 3 واللي عندها ان effet anti-inflammatoire et anti-tache brune et aussi régulatrice de la mélanogenèse. donc هذوما الكل باش يتعاونوا en synergie pour donner un effet anti-tache efficace. Notre crème anti-tache aussi, à part les actifs anti-tache اللي فيها d'autres actifs, les produits internes, ce sont des produits multifonctions, عندهم عدة وظائف. à part الوظيفة الرئيسية نتاع البرودوي فما وظائف أخرى كل برودوي عنده عدة وظائف parce que nos produits sont très très riches. هذاك علاش الكريم anti-tache نتاعنا اللي aussi très riche en actif hydratant et un actif nourrissant كما لو جيل d'aloe vera اللي هو ثاني مكون من المكونات نتاع الكريم هذه واللي هو مضاد للالتهاب دونك ينجم ينقص حتى هو من الميلانوجينيز indirectement وزاد hydratant et antioxydant. mais ما عندوش un effet direct sur la mélanogenèse. عندنا زاده الجليسيرين فيجيتال اللي هي troisième ingrédient très hydratante. البور دو كاريتي اللي يغذي الhuile d'avocat اللي تغذي البو سيش وعندها un effet anti-inflammatoire ومضاد للتأكسد. l'huile d'argan, l'acétate de tocopherol, c'est la forme stable de la vitamine E, l'acétate de rétinol qui est la forme stable de la vitamine A et le panthénol اللي هي la provitamine B5 qui m'a fait l'omislaire qui est anti-inflammatoire donc agit indirectement sur la mélanogenèse. Hakika notre crème elle peut être hydratante, nourrissante et aussi anti-tache.
ميزة أخرى تميز notre crème anti-tache, c'est l'emballage. C'est un emballage qui est airless. يتميز par, c'est une très haute technologie. Elle est hygiénique. Donc, الاستعمال من ce n'est pas un pot اللي باش نحطوا فيه صوابعنا ودينا. Donc, il est plus hygiénique, plus propre. انظف يخلينا نستعملوا اقل كونتيتي نتاع كونسيرفاتور على خاطر ابار كونه ايجينيك ما فماش ان كونتاكت افيك لير لو برودوي ما ينجمش يعمل حتى كونتاكت افيك لير خاطر سو ني با ان فلاكون بون دونك ديكو مش تخرج كونتيتي نتاع لو برودوي البيستون هذا باش يطلع باش لير ما يدخلش. دونك الزون هذه ما تعملش كونتاكت بالكل مع لو برودوي مش كيما لو فلاكون بومب. في الفلاكون بومب وقت نخرجوا لو برودوي الهواء يدخل وياخذ بلاصه لو برودوي. ici ما فما حتى كونتاكت افيك لير. ميزه اخرى سو فلاكون ايرليس اللي ما يخليش الهواء يدخل il nous évite aussi le gaspillage على خاطر يخلينا نجموا نستعملوا اخر كونتيتي اخر قطره موجوده في الكريم خاطر فما بريسيون كل ما فما بريسيون كل ما يخرج لو برودوي حتى لو كان كونتيتي صغيره على الاخر. دونك هكاك نتاكدوا اللي نجموا نكملوا نوتر كريم توتالمون. فوالا هذوما المميزات نتاع نوتر كريم انتي تاش. Je vais passer maintenant à un autre produit. Donc, qui m'a باش نعملوا soin هذايا في الليل مرة في الليل الكريم anti tache durant 3 mois, une cure de 3 mois. كيما قلت لكم كان إذا كان عندنا دي تاش باش نحطوا كان سور لي تاش دونك نجموا نستعملوا الكريم دو نوي نتاعنا قبل هكاك بمده صغيره. وقت اللي البو نتاعنا تشرب الكريم دو نوي نزيدوا نحطوا سور لي تاش نوتر كريم انتي تاش. معناتها نقولوا حكايه نص ساعه بعد ما نحطوا الكريم دو نوي هذاك يبدا عندنا دي تاش. كي يبدا ما عندناش دي تاش جوست نحبوا نفتحوا لو تان الكل نجموا وقتها الكريم انتي تاش نستعملوها في عوض الكريم دو نوي ونحطوها على التان الكل. لكن الفرق بينها وبين الكريم دو نوي انه سيت كريم هذه الاستعمال نتاعها يكون بوندون 3 موا. Donc, ما نفوتوش 3 mois خاطر فيها des actifs éclaircissants par rapport à la crème de nuit. اللي هي c'est une crème de tous les jours. Voilà. Donc, dès que نكملوا الكور نتاعنا وقتها نجموا نرجعوا للكريم دو نوي. هذايا في حالة ما عندناش دي تاش ما نحبوا جوست نفتحوا tout le temps. Voilà. Je passe maintenant للسيكس كريم اللي هي باش نحطوها مرة بركة في النهار. نحطوها قبل ما نخرجوا كيف نستعملوها دونك سور اون بو بيان سور نيتوايي تعطينا اون كولور وزاد عندها ان ايفي اكليرسيسون. تسميت سيكس كريم خاطر عندها 6 افي عندها 6 افي اللي هما الترطب عندها ان ايفي انتي اج تفتح les taches donc عندها un effet anti-tache. Elle est teintée donc باش تعطينا un teint. فما 2 teints موجودين teint clair و teint beige abricot ويزيد عندها SPF 50 بلس دونك تحمينا من الشمس لكن ما تعوضش ليكرون سولير. علاش؟ خاطر الكريم هذه نحطوها مره برك دونك كي نخرجوا مره كي مش نعاودوا نخرجوا للشمس مره اخرى يلزمنا نعاودوا لا بروتيكسيون سولير. ما نجموش نعاودوا الكريم هذه ما نجموش نعاودوا نحطوها مره اخرى. دونك وقتها باش نحطوا ليكرون سولير نتاعنا هذيك علاش ما تعوضش يعني يلزم يكون عندنا الكريم هذه ومعاها ليكرون سولير نتاعنا. هذا اذا كان عندنا دي تاش اذا كان احنا on veut camoufler et on veut aussi éclaircir les taches في النهار وفي الليل notre soin anti-tache. Donc le crème le six crème elle est aussi nourrissante كيما les produits نتاعنا الكل riche en beurre de karité dérivé de la vitamine C اللي هو éclaircissant. l'huile de pépin de raisin اللي هو زاد يفتح. الفيتامين E اللي هو anti âge ويفتح زاد. provitamine B5 apaisante anti inflammatoire ويفتح. aloe vera اللي هو انتي انفلاماتوار. لو جيل دالوي فيرا اللي هو مضاد للالتهاب وهيدراتون يرطب زاده. والويل دارغون هذوما الكل موجودين في نوتر سيكس كريم.
الاستعمال دونك قلت لكم ce n'est pas un écran solaire. توحد اللون, elle corrige les taches. نجموا نستعملوها على الوجه et sur le cou aussi, ونبعدوا على الcontour des yeux. حاليا فما une seule couleur, l'autre elle n'est pas disponible. في تونس وفي الجزائر, معناتها في تونس فما الكلير جو بونس, البيج هي اللي مش موجوده, وفي الجزائر سي لو كونترير. مي ابار سا تو لي برودوي اللي باش نحكيو عليهم اليوم سون ديسپونيبل. Je passe maintenant l'écran solaire SPF 50+, l'invisible. Donc notre écran invisible اللي يعطي أعلى نسبة نتاع بروتكسيون SPF 50+ contre les UVB, وعنده زادة protection contre les UVA. Il est invisible, la texture نتاعو il est crème, c'est une texture qui n'est pas très fluide, c'est une texture crème waterproof, يعني مقاوم للماء, et il pénètre rapidement, il est pénétrant. Il est riche en cire d'abeille, شمع النحل, beurre de karité, aloe vera, huile d'argan biologique, vitamine E et provitamine B5. L'écran solaire هذايا يجمع ما بين deux types de filtres, filtres chimiques et des filtres minéraux. Donc فيه زوز انواع نتاع مرشحات اللي باش ils vont aider à réfléchir les rayons solaires, اللي هما المرشحات العضويه والمرشحات المعدنيه. هذاك علاش الاستعمال نتاعو يكون 20 minutes avant de sortir, على خاطر فيه مرشحات عضويه. دونك الاستعمال لازم يكون قبل ما نخرجوا 20 minutes باش المرشحات هذوما يعملوا لي نتاعهم. والابليكاسيون باش تكون بالطبيعه اون دوز سوفيزونت على كل بلاصه باش تقابل الشمس, كو سوا الوجه ولا الرقبه ولا اليدين. ولازمنا نعاودوا الاستعمال كي مش نعاودوا نخرجوا للشمس مره اخرى, خاطر ان ايكران سولير راهو لي فيتر نتاعو يشدوا ديزون في الصيف اذا كان في البحر 2 heures, اذا كان في الشتاء وماناش في البحر entre 3 heures et 4 heures. من بعد au-delà de ça, يلزمنا on refait notre écran solaire. هذا il est invisible, donc نجمو نستعملوه حتى sur la 6 cream, مش طول, خاطر 6 cream كي نحطوها فيها حمايه من الشمس, لكن اذا كان بعد 4 سوايع باش نعاودوا نخرجوا للشمس نجمو نحطوا هذايا sur la 6 cream puisqu'il est invisible, donc هكاك le temps de la 6 cream يقعد. Je vais passer à notre fameux écran minéral teinté SPF 50+, اللي هو كيف يعطي أعلى حماية من UVB, كيف يعطي زاده حماية من UVA. فيه كان دي فلتر مينيرو معناتها مرشحات معدنيه اكاو كي سون ايبو الرجيزون, دونك يمشي مع لي بو تري تري سنسيبل. المرشحات هذوما الاكسيد دو زنك لو ديوكسيد دو تيتان. التكستور نتاعو الي تري ليجير, فاسيل ا ايتالي, دونك نجمو نحطوها بسهوله. الكوفرونس نتاعو يغطي لي تاش, سي اون كوفرونس ليجير ا موين, وفيه اون تانت يونيفرسيل. دونك يقول تانت يونيفرسيل يعني تمشي مع عدد كبير من لي كارناسيون, دونك تمشي مع اون بو كي موينمون كلير, اون بو كي موينمون فونسي. دونك ديما فما ان انترفال اللي باش يحبنا, دونك ما تنجمش تمشي مع فريمون توت لي كارناسيون, مي افيك لكن تمشي مع نومبر كبير من لي كارناسيون, من لي كولور دو بو. Notre écran, il est hydratant aussi, il est nourrissant, على خاطر très riche en ingrédients naturels اللي باش نحكيو عليهم, et il résiste à l'eau. donc نجمو إذا كان نتبلوا بالماء من غير ما ننشفوا يقعد هو في بلاصته, مي إذا كان باش ننشفوا احنا البلاصة دونك لازمنا نعاودوا l'application. Les principaux ingrédients de notre écran sont notre 2 filtres minéraux, l'oxyde de zinc et le dioxyde de titanium, le gel d'aloe vera, la glycérine végétale, la provitamine B5, le dérivé de la vitamine E et l'huile d'argan biologique. الاستعمال نتاعو يكون tout de suite avant de
sortir مش كيما l'écran invisible على خاطر l'écran هذايا فيه كان des filtres minéraux اللي l'effet نتاعهم يكون immédiat donc بالوقت كي نخرجوا نجموا juste قبل ما نخرجوا on applique notre écran minéral teinté. Je passe maintenant les conseils اللي باش نعطيوهم en général للناس باش ينقصوا باش ننقصوا ونحميوا من les taches brunes à part le rituel اللي حكينا عليه باش ننصحوا on va donner des conseils خاطر un rituel sans conseil يولي incomplet. Les conseils هذوما ما يلزمناش ننساو باش نعاودوا l'écran solaire نتاعنا على الأقل كل 4 ساعات. ما يلزمناش ننساو لو ديماكياج افون لو نيتواياج. إذا كنا نتكيفوا مرا ولا راجل on doit penser à un sevrage progressif. لازمنا نقصوا بشوية بشوية خاطر إذا كان باش نقصوا ضربة واحدة رانا مانيش باش نقصوا باش نرجعوا. on doit traiter aussi إذا كان عندنا أكني إذا كان عندنا حب شباب ما نحكوش الحبة قد ما نحكوها سي اون انفلاماسيون باش نعملوا لها التهاب سي ان فروتمون ديجا كي تلاحظوا البقايا اللي في البدن نتاعنا اون لي فروت اللي نحكوهم يحمروا من بعد يكحالوا خاطر توت انفلاماسيون كل التهاب وكل حكان اكتيف انديريكتومون لا ميلانوجينيز يسرع صناعة الميلانين. دونك ماذا بينا كان عندنا حبة ولا حتى حاجة تحك ما نحكوش نجموا نحطوا فوقها لو جيل دالوي فيرا والا نوتخ بور رويال. لكن اذا كان اكني اذا كان حب منتشر سي اون مالادي اون دوا كونسلتي لو ديرماتولوج لو بلوتو بوسيبل خاطر قد ما نوخروا قد ما ديك الحبه تشيح وتولي سيكاتريس والسيكاتريس هذه نجم تنقص افيك لا كريم انتي تاش لكن اذا كانها غامقه برشا واذا كانها قديمه برشا ممكن تنقص لكن ما تتنحاش. Donc, لازمنا نعالجوا l'acné le plus tôt possible pour prévenir l'hyperpigmentation inflammatoire باش نتجنبوا les taches اللي جايين من الانفلاماسيون. نرقدوا بالباهي علاش؟ على خاطر البدن نتاعنا كي يكون منظم في وقت النوم عملية لا ديتوكسيفيكاسيون التصفية نتاع الدم تكون خير خاطر تو سكي ايبوراسيون والتصفيه يصير بالباهي في الليل. دونك البو نتاعنا مش باش تكون تاغن خاطر اذا كان مدخنه راهو عندنا دي توكسين. يا اما ما نشربوش الماء خاطر اذا كان ما نشربوش الماء الكلاوي نتاعنا مش باش يخدموا بالباهي دونك السموم باش يشدوا في البدن الكل ومن لي زورغان نتاع البدن نوتخ بو دونك باش تبين لونها طافي مش تبين تاغن مش تبين الكولور نتاع البو نتاعنا ماهيش دونك مريقله. دونك هذيك علاش لازمنا نشربوا برشا ماء بور ليبوراسيون دي توكسين ونرقدوا بالباهي خاطر في الليل تقع عمليه ليبوراسيون باش كي نقوموا وجهنا ضاوي. on doit aussi manger beaucoup d'agrumes خاطر فيهم الفيتامين سي اللي هي éclaircissante. ماذا بينا دونك نحطوا لي كريم اللي فيهم الفيتامين سي وناكلوا زاد الفيتامين سي. دونك هنا باش يكون ان افي انترن ان افي اكسترن. وماذا بينا ما ننساوش نواظبوا على الكريم انتي تاش مش ليله نحطوا وليله ننساو. نحاولوا ما ننساوش نحطوها بحذا طابل دو نوي كيما ما عملت انا في الكور اللي فاتت باش ما ننساش. والاستعمال نتاعها يكون jusqu'à 3 mois pour avoir des résultats efficaces. En conclusion, donc je vais récapituler la conduite à tenir de la conseillère Arvea. Première étape, elle doit déterminer s'il s'agit d'une peau terne avec taches brunes ou bien terne sans taches. Donc, لازمها تعرف البو اللي قدامها est-ce que c'est une peau مدخنة من غير تاش ولا c'est une peau qui est terne وفيها دي تاش. ثاني إيتاب لازمها تعرف أسباب لي تاش هذوما كيما قلنا لكم فما عدة أنواع. فما الماسك نتاع لو غروسيس فما لي تاش اللي يجيو من الشمس فما لي تاش اللي يجيو دي تاش بوست انفلاماتوار من الأكني. دونك كيما شفناهم بلوزيور تيب دو تاش لازمها تعرف الكوز خاطر فما دي تاش كيما لي تاش دو
rousseur يفتحوا أما ما يتنحاوش. الماسك de grossesse فيه deux types. فما الماسك profond et le masque superficiel. Le superficiel يفتح بالباهي ينجم يتنحى complètement avec la crème anti-tache. Le profond يلزموا d'autres soins en plus de la crème anti-tache. Donc يلزمها تعرف شنية النوع نتاع لي تاش هذوما. ثالث حاجة elle propose notre rituel Arvea adéquat. وثالث ورابع حاجة تعطي لي كونساي اللي كنا نشوفوا فيهم مع بعضنا. Donc هكا وصلنا لآخر الفورماسيون. Merci pour votre attention. On vous cède la parole pour répondre à vos questions. Voilà. Mohamed. Donc, Mohamed, تسمع فيا؟ اسمع فيك هاني، اسمع فيك، قول لي. نسمي تنحي هاي سمي انت. هاي فايزة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل. عندي سؤال. عندي كليونت عندها ضربتها الشمس، هي ديجا دير لو فولار هكا الوغ كي لابو تاعها غراس وضربتها الشمس، قعدت هذيك كيفاش نقولوا دائرة هكا في وجهها تاع لا تخاص تاع الخمار بالشمس. وي اسكو تقدر دير هاد لا كريم انتي تاش وتفيدها؟ أكيد. juste معناتها هي elle n'a pas des taches. عندها juste zone اللي en contact avec le soleil غامقة. فوالا donc لهنا باش تحط كريم انتي تاش على الزون هذيك، ما تمسش الزون الاخرى. باش ليفي بون حتى اقل شويه، خاطر الكريم انتي تاش تنجم تدخل شويه في الزون الاخرى. تحاول السيغن لا زون، تبعد من لي فرونتيير شويه، وديما تقعد تعاود هكاكا حتى لين الكولور تولي كيف. ابخي على الاقل 2 موا راهو باش تنجم تلاحظ الكولور. ولازمها ترد بالها ديما تحط لي كرون سولير في الصباح وتعاودوا باش سينون التفتيح اللي مش يقع لها في الليل في الصباح مش تعاود لو ميم بروبليم. دونك هكاكا تولي لا كريم انتي تاج ما تعطيش فريمون لي فيم تاعها ما يظهرش. دونك يلزم بروتيكسيون سولير الصباح وسوان انتي تاش في الليل. فوالا. داكوغ الوغ تعطيها ثم نتيجة تقدر ديرها. اكيد. وعندي نوتر كليونت عندها دي تاش في لي زيسيل في لي بغا تاعها، اسكو تقدر ديرها؟ Bon, notre crème anti-tache, elle est dédiée pour le visage, le cou, le décolleté et le dos des mains. Le dos des mains, voilà. Elle n'est pas dédiée pour autre zone. D'accord, même pour le dos, là. Non, elle est dédiée pour ces zones. D'accord. واللي تاش تاع لاكني نعطوا لهم لونتي تاش خير ولا نعطوا لهم جل اليوفيرا خير؟ Les tâches de l'acné, معناتها فما acné. مادام فما acné, il vaut mieux consulter. خاطر إذا كان فما acné حتى كان باش نفتحوا لي تاش راهي الاكني سي اون مالادي، مرض. دونك باش تعاود باش تطلع لها بوسي اخرى داكني، دونك ما عملنا شيء. بويسكو فما اكني اون دوا كونسلتي. ساعات تلقى بو فيها 2-3 حبات هكايا متفرقين، تعمل شويه حب، اما يبداو كعبه كعبتين 3 هكاكا نجموا احنا من غير كونسلتاسيون، هذيك ما تسميش اكني، تسميو دي بوطون تاع بو غراس. هذوكم نستعملوا لهم حاجه انتي انفلاماتوار كيما البوغ رويال الساعه وكيما لو جيل دالوي فيغا، ونزيدوا نستعملوا لهم في الليل وقت اللي بعد ما يشيحوا، بعد ما تولي جوست معناتها باش تولي تاج، وقتها نستعملوا لهم نوتر كريم انتي تاج. فوالا. دونك هادوما لي تاش تاع لاكني
لكن ديجا برات سي بون راحت قعدوا غير لي طاش تاعها نديروا لونتي تاش. هي كان براد وعملت التريتمون تاع لاكني وراحت لاكني وفي تريتمون وقتها معناتها قعدوا لي تاش نستعملوا لا كريم انتي تاش سور لي تاش سي تو pendant 3 mois. Merci beaucoup. Merci. Halima. سكر الميكرو فايزة. ماجدة بن علي. ماجدة. ماجدة. Il n'y a pas de son. Mohamed. Je passe. Donc, je passe à... اللي حالة ماجدة المكرور. ماجدة حالة عسلامة. عسلامة. مرحبا. عايشك. بربي أنا منعرفش ديما نشوف هكا سيختو هكا الجل الوفيرا قالوا لي باهي لك الوجيعة نتاع الساقين بون هو كستيون خارج. كستيون خارج ورسيجي. اما بالحق يعني علاش ما نقترحوش كانوا يشوفونا حاجه يعني تنحي الوجيعه نتاع كل فاغيس ولا كل الشعيرات الصغار يبداو معناها بدايه الفاريس. هو لو جيل دالوي فيرا il peut faire l'affaire avec le citron. جربته اما ينحي شوي معناتها كتحسي يرخف لك ساقيك شويه لكن إذا كان عندك un problème sérieux il faut voir un spécialiste في les vaisseaux. OK. إذا كان des jambes lourdes يعني فما gonflement le gel d'aloe vera mélangé avec du citron يقعد sous forme de gel avec un massage de bas vers le haut peut donner un très bon résultat. Mais إذا كان فما vraiment des varices il faut consulter وقتها. لا هي لا مش نعرف يبدا خاطر هو في تقريبا معش معناتها مختلف فهمت في مراحل هو يعني كي يبدا في الخامس مرحله معناتها يلزم يستحق طبيب. اما هذه البدايه شعيرات معناتها نتاع دم شعيرات دي فاريكوزيتي il peut aider le gel d'aloe vera اذا كان sous forme de varicosité معناتها شعيرات. بالطبيعه ماذا بيك hygiène de vie ما تقفش برشا تمشي tu fais du sport en parallèle voilà. السبور معناها عنده bien sûr وتمشي لا مارش. لا مارش بون المشكله في القاعده نتاع الخدمه. هكاك ما عايشك ميرسي عايشك. دكوا مريم عيساوي. مريم عيساوي. Assalama. مرحبا. Merci pour la formation tout d'abord. De quoi? ما شاء الله عليك وصلي المعلومة بالكدا كما تقولوا انتم. عندي كيستيون الأولى على اون امي عندها لي تاش تاع لا غروسيس قديمة في وجهها. اسكو لونتي تاش هي تعمل فيها بصح مازال ما راحوش لي تاش اسكو تكمل باسكو قلتي كور دو 3 موا وهي 3 موا ما راحولهاش لي تاش باسكو قدم اسكو تكمل ولا تعمل تروبوزي ابري باش تعاود تدير؟ كمل une cure de 3 mois. وصلت 3 موا ودارت 3 موا. كملت لي 3 موا. كملت لي 3 موا بس لي تاش كم قدم مازالوا ما راحوش. Donc هاو سي تو لا cure elle est de 3 mois.
دونك حتى كي مش تعاود باش تعاود نقولوا احنا مرتين في العام معناتها بعد بمده معناتها على الاقل تقعد دو او موان 3 موا اخرين على الاقل. انا نقول اكثر من 3 موا معناتها اونتر لي دو كور هذوما هما بويسكو قدم. وفما حاجه اخرى فما زوز انواع نتاع ماسك دو غروسيس، فما سوبرفيسيال السطحي وفما البروفون. Donc, في الحالة هذه je vois qu'elle doit consulter un dermatologue خاطر si son masque était superficiel راهو على الأقل فتاح. لا elle a consulté ça n'a rien donné. تسمى كي ما عطاها والو دواء نصحتها بلا كريم انتي تاش دارت 3 mois مازالوا لي تاش pour le moment. Pour la crème 3 mois كهو elle arrête. Elle تحاول elle suit une hygiène de vie تاكل حاجات فيهم فيتامين سي elle se protège يلزمها من الشمس ترد بالها بالبي سينو يزيدوا يغمقوا تعمل ليكران عن باب. Voilà. Ok, merci beaucoup. Donc, je passe à Salem. الو الو مرحبا. مساء الخير يعطيك الصحه على لا فورماسيون. جوستومون بون انايا درت ديرنييرمون لو ميسيلير مي لا بو تاعي لا في اون رياكسيون سي كوم سي كنت دو بروميير دوغري. يعني بعد انا كان عندي دي بوتون هكا في لو فيزاج دونك لا رياكسيون سيتي اون فورت انفلاماسيون ودركا قعدوا لي دي سيكاتريس. دركا حتى لا غام دو سوان je l'ai arrêté complètement parce que خفت ندير يصرالي d'autres réactions. Donc quelle est la solution pour remédier à cette inflammation? Merci. D'accord. انت قعدوا لك معناتها دي تاش باللي معناتها انت من الاول البوم تاعك شنو فيها من الاول كيفاش كانت فيها دي تاش؟ C'est vrai que j'ai une peau sensible, même dans la situation, même lorsque je fais l'épilation, là j'ai une peau très très sensible. L'eau micellaire, c'est comme si que نحرقت على وجهي كامل. عملت ألرجي يعني أنت vous ne tolérez pas un composant فما مكون من المكونات اللي فيها اللي ما مشيش معاك عملت ألرجي. سألت في الجروب تاعي ومع لي كليونت كاينين اللي باسكو انا لا بروميير فوا وين ندير لو ميسيلر باسكو جو مو ماكي با ترو كاينين في الجروب تاعنا اللي صراو لهم دي رياكسيون باغي. كاينه وحده قالت لي حتى اللي راحت عند ديرماتو ولا يوتيليزي لا بيافين باش يعني تكلمت الانفلاماسيون. دركا لابو تاعي هذوك وين كانوا عندي نستعمل فيها لو ميسلير نستعمل فيها ما عملت لي حتى شيء خاطر سي اون الرجي راهو اللي صار لك. اي سورتو احنا ديما نقولوا كي تبدا لو سو تيب سنسيبل معناتها ليتا دو لا بو سنسيبل نقولوا ديما يلزمك تجرب لو برودوي كي تعرف روحك سنسيبل تجرب لو برودوي في البلي دو كود. دونك تحطه في البلي دو كود وتخليه 48 اور ما تغسلهاش لا زون. اذا باش يعمل حاجه يعملها في البلي دو كود مش في الوجه اذا كان لابو اللي سنسيبل. دونك اي برودوي توا تحب انت توا لو كان تحب تستعمل نوتر كريم انتي تاش وخالفه جربها في البلي دو كود وتخليها 48 اور. لا كريم انتي تاش كنت نديرها من قبل باسكو عندي لي سيكاتريس تاع حب الشباب كيما نقولوا كنت نديرها قبل سوغ لي بوتون ما بديتهاش بزاف موا مي جي ريماركي كو ينوضوا لي دوطخ بوتون الوغ كو النهار اللي ما نديرهاش كامل لا سيمين اللي ما نديرهاش كامل جو ليوتيليز با باسكو سورتو في لا بيريود تاع لو سيكل entre parenthèses la peau elle fait des réactions donc j'évite de toucher complètement le visage تاعي. Voilà, donc إذا كان أنت tu es sensible معناتها للكريم أنتي تاش مش لازم تستعملها، استعمل كان ليكرون سولير فوالا والسيك سكري في الصباح
quel est le soin? Le soin c'est pour diminuer les tâches اللي عندي. مازالك السيكس كريم انت الكريم انتي تاش بلوس كو ما مشيتش معاك دونك il vous reste 6 كريم انت ايه لو جيل الوي فيرا يفتح شويه il peut aider il peut aussi aider انت vous avez une peau qui commence je cherche à soigner l'inflammation que j'ai eu après l'utilisation de l'eau micellaire. تحط البغ رويال. Voilà, si tu veux soigner l'inflammation, تحط البغ رويال. Surtout si vous avez une peau sensible. Justement, donc voilà. Utiliser تحط البغ رويال sur les boutons. خاطر انت tu veux soigner l'inflammation, c'est قبل les fêtages. Donc voilà, ننصحك توا حاليا بالبغ رويال. Et l'écran solaire. OK, merci beaucoup. Bonne continuation. Merci. Je passe à Naïma Bekeri. Madame Hana. Merci pour la formation. Merci. Merci. J'allais poser la même question. J'allais poser question bon les posata اللي قبل على الماسك de grossesse qui يكون قديم. J'ai eu la réponse, merci. Ma deuxième question, اليوم معايا وحده من les conseillers la cliente نتاعها دارت le gel nettoyant et le gel aloe vera وعطاتها une réaction bon النفخ bon ماشي des boutons mais نفخ سقساتني واش نقدر ندير. Je ne sais pas donc une allergie, une forte allergie, oui. Mais ça dépend على شنو est-ce que على le gel ولا على le gel d'aloe vera ولا على le gel nettoyant ça dépend لازم تعرف على شنو. إذا كان على الألوي فيرا نورمالمون نتصور على الألوي فيرا aussi le gel nettoyant فيه برشا ألوي فيرا donc هي apparemment elle ne tolère pas l'aloe vera عندها allergie donc تجتنب حاجه اللي فيها برشا الوي فيرا. شنو تنجم تعمل توا حاليا الاغيت الساعه البرودوي هذاك الاغيت وتنجم تستعمل شويه البغ رويال ويل دوا كونسلتي جو بونس خاطر هي مادام عملت اون رياكسيون elle doit consulter et elle arrête le produit. Voilà. Merci madame Hana وربي يعيشك ان شاء الله. باهي je vais passer Sayari Marwa. Bonsoir Madame Hané. Bonsoir, marhaba. Merci bien à la formation. Pas de quoi. تفضل. بربي أنا وصلت شوية روتار حبيت bon سمعت شوية هكا أبروبو l'utilisation تاع الكريم دو نوي en parallèle مع الكريم أنتي تاش حبيت نثبت exactement كيفاش l'utilisation نتاعهم ومن بعد ما تفسر لي عندي دو كيسيون أخرين. نجاوبك ساعة على الكيسيون هذه. إذا كان احنا on n'a pas de tâche مي نحبوا نفتحوا لا كولور اون جينيرال نحبوا نفتحوا الوجه مثلا الوجه ديزون الوجه وشويه اليدين مثلا بون خلينا في الوجه نحبوا نفتحوا الوجه هكا هاو on n'a pas de tâche نجموا نستعملوها لا كريم اونتي تاش على الوجه الكل لمده 3 أشهر. في الحالة هذه نجموا الوقت اللي احنا نستعملوا فيها مثلا إذا كان احنا كنا نستعملوا في الكريم دو نوي من غير ما نستعملوا الكريم دو نوي خاطر هي فيها المكونات نتاع الكريم دو نوي الكل وزايد عليهم مكونات إكليرسيسون. نكملوا الكور نتاع 3 موا طبيعة باش نرجعوا الكريم دو نوي نتاعنا هذا إذا كان احنا باش نفتحوا البو الكل. مي إذا كان عندنا دي تاش نحطوا كان سور لي تاش ما نحطوش على الكل سينو ينجم معناتها مانيش باش نلاحظوا الفرق باش يفتحوا لي دو معناتها باش يبقى ديما فما دي تاش. دونك اذا كان عندنا سور لي تاش نحطوا كان سور لي تاش وقتها ما نتخليوش على الكريم دو نوي. كريم دو نوي نستعملوها بعد بنص ساعه ولا حتى اكثر شويه كي نحسوا لا بو الا بيان ابسوربي لا كريم دو نوي وقتها نزيدوا نحطوا سور لي تاش نوتر كريم انتي تاش. فوالا.
اوكي ميرسي. وحبيت نسالك حاجه اخرى زاده ابروبو الكور معناها نتاع لونتيتاج، قديه معناها او مينيموم 2 موا باش تبان الريزولتا، وقديه يقعد معناها الكليون يستعملوا، يعني نجم يفوت ل 3 موا؟ لا اعطيتك 3 موا البرودوي معناها فيه ماكسيموم لا ماكسيموم كور 3 موا. La cure, elle est de 3 mois. Le Kojic dipalmétal. Il y a des actifs éclaircissants qui sont forts. Donc, la cure, elle est de 3 mois. Là, je m'en ai 2 cures. C'est possible. المهم نرتحوا مده. Bien sûr, نرتحوا على الأقل 3 mois آخرين، أكثر من 3 mois آخرين. Voilà. فهمت. باهي. ميرسي بيان. وعندي سؤال اخر بربي. عندي معناها بامال دو فوا يجيني الكيستيون هذا، برشا كليونات يستعملوا جل اليوفيرا يعمل لهم بلوتو جل نيتوايون يغسلوا به يعمل لهم في وجوههم. قلت انا ما نعرفش معناها بالك هو فيه حاجه معناها تخرج الحب تنظف، ما وليت انا جربته معناها بروحي، قلت خليني نجرب نشوفه. انا زيد طلع لي الحب. انت زيد طلع لك الحب. انا نغسل بيرة ما نطلع شيء. انت البو نتاعك شنو هو النوع نتاعها؟ ميكس. عندي لي بوتون اما ماهوش اكني معناها برشا شويه. دونك تنجم تستعملوا مي بوسك طلع لك الحب لو سو انت تتقلق من الالوي فيرا. فما اون انتوليرانس الاليوفيرا ساعات انا هكا يبدا وجهي معناها يبدا تطلع لي بوطون ولا يبدا وجهي احمر بزيد والكل في معناها تحسوا كيش فسر لك الدنيا سخونه والكل ولا تعرضت للبحر خرجت نعمل منه في وجهي جيل اليوفيرا ما عمل لي حتى شيء. بروبليم تعرضت لها مع جيل نيتوايون كي نعمله يعمل لي الحب. Donc, c'est un autre composant. Le gel nettoyant, ce n'est pas l'aloe vera. C'est un autre composant. معناها possible أنا خاطر هكا j'ai cru اللي هو peut-être ينظف معناها ولا يخرج الحب، دونك أنا ما عرفتش اسكو نكمل نستعمله وإلا نقص عليه. ميم حتى الكليونت ما عرفتش شنو نجاوبهم. نجم نقص عليه أنا جو بونس بويسكو مادام عندك الحب قاعد يطلع. انا واحده من الناس ما فما عمليه بالعكس يخلي ان توشي دو. دونك مادام فما حب سو ني با اون الرجي سي اون انتوليرانس معناتها دوغري اقل. الالرجي البو تحمر اما كي يطلع شويه حب دونك سي كوم سي اون irritation سي اون انتوليرانس ان كومبوزون. اي تولي تستعمل مثلا ان سافون بور نيتويي. فوالا. اوكي ميرسي بيان. عايز هذا كوا وصلتي شريفة ولا Bonsoir Madame Hané. عسلامة مرحبا. عسلامة. Bonsoir الناس الكل مرحبا بك Madame Hané. Merci beaucoup pour l'information. Bon, j'ai une question, mais الحقيقة شركاء déjà سألوها la question et vous avez posé معناتها جاوبت عليها. Juste عندي une partenaire هي algérienne معايا استعملت l'anti-tache pendant plus que 4 mois. هما عندها دي عندها لو ماسك هذاك نتاع الجروسيس. بون هي peut-être عندها 2 ans معناتها ممكن خاطر قديم شوية. استعملت لانتيتاج pendant 4 mois ولا اكثر شويه وسا نا با مارشي معناتها حتى لي تاش ما فتحوش معناها قاعدوا كيما هما. دونك هذا هو حبيت نعمل جوست نبلغ الريكلاماسيون نتاعها. بوتيتر فماش تزيدش معها حاجه اخرى والا بوتيتر كيما قلت انت تقص وتعاود من بعد في نوتر كور. هذه هي داكور. هي في كل حالة تو لازمها تقص هي دو اغيتي معناتها ما اكثرش ديجا فاتت الوقت وتحمي روحها من الشمس. elle peut consulter un dermatologue خاطر كيما قلت لكم راهو لو ماسك دو غروسيس فما 2 انواع، فما لو سوبرفيسيال وفما لو بروفون. لو بروفون اللي معناتها تلقى التاش تلقاها غارقه، هذيك ما يتعالجش في ساعه. هذيك يلزم الحمايه من الشمس وكل ما تنجم تعمل 2 كور في العام انتي تاش. مي تنجم زاده تشوف ديرماتولوج سي لي تري بروفون تشوف وسائل اخرى نتاع تفتيح فوالا باش تفتحوا. لو ماسك سوبرفيسيال ينجم راهو يتعالج افيك دي برودوي كوسميتيك فاسيلمون. فوالا. اوكي ميرسي بوكو مدام هنا. De quoi
Donc, je passe à رويبح. وي السلام عليكم. وعليكم السلام. مساء الخير، منورة حبيبتي. شكرا، ميرسي. الله يحفظك. معك نسيمة من الجزائر، بالضبط من مسيلة. شوفي حبيبتي، أنا جاتني ممكن يكون سؤالي شوية خارج يعني المعذرة، بصح جاتني وحدة عند زوجها عنده مشكل في ظهره تاع الصدفية، والصدفية مديت له ظهره كامل. أنا قلت لها جل ألوفيرا، ننصحها بجل ألوفيرا برك ولا وش به ننصحها من فضلك؟ لأني وعدتها بها نقول لكم بنسألكم. في الحالة هذه أنا جو بريفير il doit consulter un médecin ساعة يشوف الحل مع الدواء، خاطر سي اون مالادي، مرض راه. لو جيل الوفيرا جوست معناتها ينجم يمشي مع الدواء اون باراليل، خاطر الى ان ايفي انتي انفلاماتوار ويزيد في الظهر، الزون نتاع الظهر تبدا مزيته غالبا، دونك ينجم يمشي بويسكو هو يمشي اكثر للبول مزيته والا الميكست. اما راهو سي اون ايد يعني يعاون، ممكن ما يكفيش وحده في الحاله هذه، دونك هيك علاش لا كونسلتاسيون اللي اوبليغاتوار. اوكي، هي قالت لي شاف طبيب، مي لي ميديكامون ما داروا له حتى منفعه، بيسكو هو انسان خلوقي يتقلق بزاف، والصدفيه كما على بالك تزيد من القلق. فما لو بور رويال اوسي، لو بور رويال اذا كان الزون اللي سيش، اذا كان عنده قشور اون زون سيش يلزمو البور رويال، واذا اون زون كي اوميد ولا فيها معناتها كيما نقولوا معناتها اللي اوميد، وقتها يحط لو جيل دالوفيرا. دونك حسب الزون، وراهو كوتيديان معناتها يلزمو كميه كبيره، لانه الصدفيه يلزمها بريفونسيون، حمايه على طول العام avec une hydratation. يلزمو ديما يرطب الزون، دونك ديما بور رويال، ديما جيل دالوفيرا. ابار لي ميديكامون يدخلوا في وقت البوسي، وقت اللي هي تقوى، تجيها اون بيريود تقوى، وقتها ياخذ الميديكامون ماهمش كوتيديان، خاطر باش يعملوا دي زيفي سكوندير، خاطر الطبيب يعطيهم سور اون معناتها سور اون دوغي ليميتي. مي ليدغاتاسيون نتاع الزون باش تكون على داير العام 2 فوا بار جور. يسمى يدير البور رويال وجل الوفيرا يديرهم اون باراليل. باغ اكزومبل لو بور رويال يديروها يعني بوندون لا جورني، و لو جل الوفيرا يديروا لا نوي. لا نوي هو بون، هو لا نوي. اما هاني قلت لك اذا كاين الزون اللي سيش ينجم يحط كاين البور رويال، واذا كان ني با سيش يعني بوتيتر فما ان بو دو بو ولا حاجه يحط لو جيل دالوفيرا خاطر يشيح لي ليكيد هذوك. انت والزون، انت ونوعيه الزون. بارك الله فيك، شكرا حبيبي. با دو كوا. نزيها زردوب. دونك اونتر طون فما شكون قال اللي عنده حب شباب، انا ننصحو باش يمشي للديرماتولوج قبل ما ياخذ حتى شيء. دونك اللي عنده حب شباب دونك سي لاكني، دونك يمشي للديرماتولوج. مساء النور مدام هناء. مساء النور، مرحبا. عيشك، يعطيك الصحة. ميرسي تري بيان على الفورماسيون الكل اللي عطيتها لنا. بربي عندي سؤال. عندي شريكة جزائرية طلبتني، قالت لي اني اونفان ونحب ندير لونتيتاش، عندها بلاص برون في وجهها. الحقيقة اني قلت لها بالحق خفت شوية، قلت لها في الليلة فرصة نسألك مدام هنا. ميرسي بيك. لازم تستعمل؟ بيك انا المرة الأخرى في الفورماسيون نتاع الجمعة اللي فاتت قلت لها باش تستشير الطبيب، لكن انا بيدي جو مو سوي رونسيني دو لا بار دو لا برودكسيون، وقالوا لي ديريكتومون اللي تنجم في البيريود نتاع لو غروسيس تستعمل لونتيتاج من غير ما تخاف.
دونك من غير ما تخاف نجاوبك انا اليوم. المره الاخرى انا خليتها مفتوحه لاستشاره الطبيب. المره هذه نجاوبك راهو سي بوسيبل باش نستعملوا لونتيتاج في الغروسيس وبعد الغروسيس. يعطيك الصحة مدام هنا وربي يعينكم وليلتكم مزيان. ميرسي. D'accord. Je passe Raziga Dahmenia. فما beaucoup de questions اللي فما حتى على سليمي فري etc. راني نقول لكم s'il vous plaît posez vos questions sur help desk. خليونا دي تيكي فورميو لي كونسيي اللي معاكم باش يستعملوا الهيلب ديسك بالصحيح، خاطر ماهمش قاعدين يجيونا فريمون de un nombre vraiment de tickets pour les questions produits. معناتها مادامكم تحبوا تعرفوا وتسالوا poser les questions sur help desk. رانا توا جوست نجاوبوكم حسب الوقت، mais sur help desk on peut vous répondre معناتها على les questions نتاعكم الكل. مش كيما الفورماسيون on est limité par un temps. ok donc عندكم اي سؤال surtout على des produits مش تابعين ce thème على help desk. on aura aussi une formation générique باش نعاودوها مازالت شويه، هذيك زادت تنجموا تسالوا فيها على plusieurs produits. mais s'il vous plaît اسالونا على الهيلب ديسك. laissez des tickets راهو الاستعمال نتاعو ساهل برشا. vous pouvez former facilement معناتها les conseillers ورانا نجاوبوكم في 24 heures maximum. donc نزيها لو ميكرو ماناش نسمعوا في الصوت. ريما حليلو، ريما من الجزائر. بونسوار مدام. بونسوار مرحبا. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. ميرسي بوكو على الفورماسيون، ميرسي بوكو على المعلومات هادو. برك مدام عندي واحد الاضافه برك على لو ميسيلار، بس كنت نسمع بالفورماسيون قالت لك بلي انا صرا لي احمرار في الوجه نتاعي وكلش. انا اول مره كي جبت لو ميسيلار مسحت به وما داني ما دار لي حتى مضاعفات. سمعت مدام اسماء شرف الدين قالت لنا عنده إشي تاع اللي ساغن. انا واش فهمته كيما مال الورد، ورحت جبت كوطون ديسك ودرت فيه لو ميسيلار وحطيته تحت عينيا. بعد 5 دقائق عينيا ولا تما شغل الحلا ولات شكشوكه تحت عينيا، جاني شغل اللي زعفت. فما بعد حطيت زبده الشيا، بعد 5 دقائق ولا 10 دقائق سي بون تما ولات نورمال. بس حضر كان نستعمل فيه في 4 أشهر، يعني شاك جور تقريبا شاك جور نستعمل فيه. ما شاء الله يعني ما دار لي حتى حاجه. Moi aussi, je vous réponds خاطر راهو لو ميسلير مش نظفوا به مانيش باش نبلوا كوطون ومش نخليوها على عينينا. il n'est pas conçu باش نحطوا كوطون باش نحطوه على عينينا. il est conçu نجموا نحيوا به راهو مكياج العينين كيما ينحي المكياج نتاع الوجه الكل. في مكياج العينين باش on va imbiber de coton disque ومش نسكروا عينينا غمضوا عينينا ومش نخدموا به نظفوا معناتها باش ينظف لنا سي تو. معناتها مانيش ما يلزمنيش ما فماش ان طون دو كونتاكت يكون كبير. انا كي طولت به صح هذيك 5 دقائق دار لي وقتها الى في معناتها. وبالنسبه للاكريم اونتي تاج انا اللي يديو عليا لاكريم اونتي تاج صح نقول لهم استعمال تاع 3 شهور، مي نقول لهم وحدها مش راح تمد لكم النتيجه اللي نتوما حابينها. نمد لهم معاها شغل باك، نقول لهم ديجا لو سافون ميراكل باش تنظفوا به البشره نتاعكم. عندكم لو ماسك اكسفوليون نستعملوه مره في 15 يوم. قاعده الترطيب تاع البشره حسب القدره الشرائيه نتاعهم، ننصحهم زبده الشيا ولا نقول لهم لا كريم دو جور ولا جل الوفير. المهم باش ترطبوا البشره نتاعكم. لا كريم اونتي تاش استعملوها شاك جور في الليل، ولازم نديروا لي كرون توتال ولا البيبي كريم. لانه وحده كانت معايا وحده هي كونساي البيبي كريم، وحده معنا كونساي ماماها تخدم بزاف الكاطو تحت عينيها شغل ولا هاليطاج شغل بزاف تعرض بزاف للسخانه تاع الفور ولا لها شغل ديطاج تحت عينيها
هي كي تخرج لبرا تحشم، استعملت البيبي كريم، قالت لي مع الوقت نقصوا لها لي طاش غير من البيبي كريم، تستعمل فيه شاك جور. يعني توجور انا ننصح parce que فيه des actifs anti-inflammatoires. Voilà, oui, l'inflammation هي جاتها غمقت البلاصه، elle s'est inflammée من الاول التهبت ومن بعد غمقت. سي بور سا فوالا مشي معاها. تما توجور حنا باش نقول لهم باش ننصحوا تما الزبائن تاعهم يديروا باك، يعني وحده تلقاها تستعمل غير في الكريم اونتي تاج باش يعطيها راح يعطيها النتيجه اللي تحبها. وميرسي بوكو مدام. ميرسي. Merci. Donc je passe شكري سولي. شكري. شكري. السؤالات فما برشا سؤالات اختام على تساقط الشعر اكسيتيرا. انا السؤالات هذوما الكل نحبهم على الهيلب ديسك. جو فوز اسور اللي باش نجاوبكم عليهم. جو فوز اسور. شكري سولي ما الميكرو ما حلش الميكرو، ما نعرفش علاش. محمد ما تحلش الميكرو. حلش الميكرو نتاعو. ما تحلش. Je passe. Passe. Miloud. Est-ce qu'il va poser une question? Non, mon chaise. Zizouket. Recording stopped. Zizouket. Allô? Allô, marhaba. Bonsoir Madame Hana, bonsoir l'équipe. Bonsoir. Merci beaucoup pour la formation. S'il vous plaît, une cousine à moi a appliqué le gel nettoyant. Le gel nettoyant, ça lui a fait une irritation. Puis, il a laissé une plaque brune. C'est une irritation. En fait, je lui ai conseillé d'arrêter le gel ou le beurre royal à la place pour calmer l'irritation. Recording in progress. Voilà. Puis, est-ce que quitte l'irritation, je vais lui conseiller de faire l'eau micellaire qui m'a coûté. Ça va l'aider peut-être, ou je ne sais pas moi. Ou ma deuxième question, la crème de jour, la Six crème, ou bien la bébé crème, le matin, le matin. Ou ma deuxième question, est-ce que l'écran total est conseillé pour une femme enceinte? L'écran, c'est l'écran invisible, SPF 50+, ou non plus écran total, ça mieux écran total. Oui, l'ism il est important. باش نقولوا الحاجات بالاسم نتاعها الصحيح. les deux écrans نتاعنا يمشيوا معناتها pour les adultes et même pour une femme enceinte. Voilà. Merci Madame Hana. السؤال الأولاني نتاعك c'était quoi? على le gel nettoyant. Pour le gel nettoyant. Madame, elle a fait une intolérance. Oui. Une allergie. الكلام نتاعها هي باسكو عملها انفلاماسيون وحمرت etc. Elle arrête. Elle ما عادش تعمل le gel nettoyant. وباش تربحك الانفلاماسيون هذيك votre conseil de beurre royal il est correct. Merci. Oui. حتى l'inflammation. Voilà. Ou la plaque noire qui a une tache brune, c'est une plaque brune في المونطون تاعها و تحت العينين.
فوالا يلزم الساعه حتى تتنحى الانفلاماسيون باش تتعدى تستعمل دوتر برودوي. وقتها باش تستعمل الانتي تاش، خاطر الانتي تاش نجمو نستعملو كيما قلت لك على الوجه، على الكو، على اليدين، على لو ديكولتي اوسي نجمو نستعملوه. دونك تحطو كان سور التاش هذيك. نجمو نستعملو لهنا نبعدو على الزون دي سيغل. زون دي سيغل جوست كان هنا وي. دونك تحط كان على لي تاش بعد ما تتنحى الانفلاماسيون نتاعها توتالا، بعد ما البو تبدا سان معناتها، خاطر ان برودوي كوزميتيك اون لوتيليز سور اون بو سان سورتو انتي تاش. بالنسبه للبور رويال لو جيل دالوفيرا باسكو عندهم ان افي اللي هو اسونسيلمون انتي انفلاماسيون، معناتها بور لونتي انفلاماسيون نجمو نستعملوه حتى على البسوريازيس وي، لكن بور لونتي تاش يلزم البو لبس عليها جوست فيها لي تاش. D'accord, merci madame. Merci, c'est très gentil. يعطيكم الصحة. ميرسي بوكو. إن شاء الله إذا كان فما سؤالات كما قلت لكم نجاوبوكم سور هالبداية. Et on a aussi, on va prendre le même thème الجماعة اللي ما حضروش ولا اللي حضروا مؤخر la semaine prochaine نهار الخميس في نفس التوقيت مع 8 متاع الليل. Merci beaucoup et bonne soirée.